بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والكات والمرض والألم. جسمه مقدس مغطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الدعاء بدر الدجى صدر غلا نور الهدى كافي الورى متباع الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله غاسم وجبريل خادم والبراق مركبه والمعراج سفر وسيلة المنتهى مقام وكاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أبي المشتاقون بنور جمالي صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.